السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أطفالي على قناتكم معا نتعلم الفرنسية. Bonjour mes enfants, bienvenue sur votre chaîne معا نتعلم الفرنسية. اليوم ندرس les adjectifs numéro cardinaux صفة الأعداد العددية. Je retiens. Les adjectifs numéro cardinaux précise le nombre exact des êtres, des animaux et des choses désignées par le nom. Ce sont soit des mots simples, 1, 2, 3, etc., soit des mots composés obtenus par addition, 18, 21, soit des mots composés obtenus par multiplication, 80, 200. Soit des mots composés obtenus par multiplication et addition, 204. نشرح الدرس. Les adjectifs numéro cardinaux صفة الأعداد العددية précise le nombre exact تحدد العدد بالتدقيق des êtres, des animaux et des choses للكائنات والحيوانات والأشياء désignés par le nom المعينة بالاسم. Ce sont هم soit des mots simples إما كلمات بسيطة 1 2 3 soit des mots composés obtenus par addition إما كلمات مركبة نحصل عليها عن طريق عملية الجمع. Exemple 18 18 10 10 8 8 حصلنا عليها بجمع العشرة مع الثمانية 10 زائد 8 18 هي كلمة مركبة حصلنا عليها عن طريق الجمع. C'est un mot composé obtenu par addition. 21 21 20 واحد 20 زائد 1 21 هي كلمة مركبة حصلنا عليها عن طريق عملية الجمع. C'est un mot composé obtenu par addition. Soit des mots composés obtenus par multiplication إما كلمات مركبة نحصل عليها عن طريق عملية الضرب. Exemple مثال 80 80 4 4 20 4 مضروبة في 20 80 هنا حصلنا عليها عن طريق عملية الضرب. C'est un mot composé obtenu par multiplication. 200 200 2 2 100 100 2 مضروبة في 100 200 هي كلمة مركبة حصلنا عليها عن طريق عملية الضرب. C'est un mot composé obtenu par multiplication. Soit des mots composés obtenus par multiplication et addition إما كلمات مركبة نحصل عليها عن طريق الضرب والجمع. هنا عملية الضرب والجمع معا 204 204 2 2 100 100 4 4 2 مضروبة في 4 زائد 2 مضروبة في 100 زائد 4 2 مضروبة في 100 200 زائد 4 204 هي كلمة مركبة حصلنا عليها عن طريق عملية الضرب والجمع. C'est un mot composé obtenu par multiplication et addition. Un trait d'union relie les mots entre eux. 27 203 Un trait d'union خط وصل يربط بين الكلمات فيما بينها. 27 هنا يوجد خط صغير يسمى بخط الوصل. هذا الخط يسمى un trait d'union. كذلك 203 هذا الخط الصغير
يسمى un trait d'union. Les adjectifs numéros cardinaux sont tous invariables. صفة الأعداد العددية هي كلها ثابتة لا تتغير، sauf باستثناء un qui peut s'accorder au féminin. un الذي يمكنه أن يرتبط في المؤنث. un masculin, une féminin. يصبح une في عند féminin للمؤنث. نقول la page 1 d'un journal، يعني الصفحة الأولى من الجريدة. وضعنا 1 لأن لدينا la page féminin. 20 et 100 qui prennent le S du pluriel quand on les multiplie sans leur ajouter de dizaines ou d'unités. بمعنى أن 20 و100 تأخذ الأس، يعني نضع لها S للجمع لما تكون مضروبة دون أن نضيف لها العشرات أو الوحدات. Exemple 80. مثال 80 هي 80. 80 تساوي 4 في 20. إذن هنا عملية الضرب. 20 هي آخر عدد، لا يوجد بعدها لا عشرات ولا وحدات. في هذه الحالة نضع ل 20 الأس، S de pluriel. 200. 200 هي 200 تساوي 2 في 100. 100 هنا مضروبة في 2، هنا عملية الضرب. 100 تأخذ الأس للجمع لأنها آخر عدد ولا يوجد بعدها لا عشرات ولا وحدات. 20 et 100 seul، يعني لما تكون 20 لوحدها أو 100 لوحدها، يعني 20 لوحدها لا نضيف لها الأس، 100 كذلك لا نضيف لها الأس لأنها عدد لوحده فقط. Après 20 et 100 un nombre بعد 20 أو 100 عدد. مثال 82 82. 4 إذا هنا 20 بعدها النومبر، يوجد بعدها عدد، ف 20 لا تأخذ الأس. كذلك 204 204 100 بعدها عدد لا تأخذ الأس. 20 والمئة لا نضع لها الأس للجمع في حالة إذا كان بعدها عدد أو كانت لوحدها. أطفالي أحبائي، يجب عليكم حفظ الأعداد لفظا وكتابة حتى تتمكنوا من فهم الدرس جيدا. Donc 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 40 50 60 70 80 90 100. إذن هذه الوحدات وهذه العشرات. إذا أردت أن أضيف ل20 مثلا 21 22 إلى آخره، فأضيف لها الوحدات. مثلا 20 هي 20. أريد أن أقول 21 21 22 23 24 25 وهكذا. أضيف ل 20 أحد الأعداد من هذه الوحدات. كذلك ل 30
40 50 60 و80. أما 70 و90 لاحظوا 70 70 90 90 هنا أضفنا 10 هنا أضفنا 10. فإذا أردت أن أقول 71 أضيف العشرات، إذن 81 هي 91. نحذف 10 ونضع إحدى هذه الأعداد. أما إذا وصلت إلى 17 18 19 فهنا أكتب 10 واحدة، لا نكتب 2 من 10 من 10. مثلا 90 هنا أقول 97 10 تكون واحدة فقط. بعد أن تعرفنا على les adjectifs numéro cardinaux، الآن نتعرف على les adjectifs numéro ordinaux. ordinaux وهي الترتيبية، صفة الأعداد الترتيبية. ordinaux ترتيبية، cardinaux عددية. نحصل على les adjectifs numéro ordinaux ب les adjectifs numéro cardinaux زائد إيام، نضيف لها إيام فتصبح les adjectifs numéro ordinaux ترتيبية. يعني بمعنى لما نريد أن نقول الأول الثاني الثالث الرابع هكذا، هذه هي ordinaux. أما cardinaux فهي 1 2 3 هذه عددية، أما ordinaux ترتيبية. Donc, le premier, la première, le deuxième, le second, la seconde, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, la ننطق ب septième, huitième, neuvième, V, neuvième, dixième, onzième, vingtième, trentième, quarantième, centième، millième. هذه أعداد ترتيبية numéro ordinaux. هنا يرمز لها بالرمز 1 ER لأن لدينا ER في الآخر. هذا الرمز يعني le premier أو la première. la première بالنسبة للفيمينا المؤنث، le premier للمذكر. deuxième le deuxième للمذكر، أو نقول le second la seconde، نفس المعنى. الثاني الثاني الثانية. la seconde هي féminin، le second للمذكر كذلك le deuxième للمذكر. الثاني الثالث troisième، هنا فوق العدد نكتب M لأن لدينا إيام. كذلك بالنسبة لجميع الأرقام نضيف للأدجكتيف نوميرو كاردينو إيام. هنا هذه الأعداد كلها أدجكتيف نوميرو كاردينو فأضفنا إيام ما عدا لو بروميير لا بروميير أضفنا إيير. الملاحظة الأولى هنا quatrième حذفنا بعد R توجد E. On a supprimé le E. جميع الأعداد التي آخرها E تحذف ال E لأن ال E بلس أيام نحذف ال E فتصبح أيام العدد ثم أيام، كما نقول في اللغة العربية إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق، نحذف ال E. كذلك لدينا الملاحظة الثانية cinquième 5
أضفنا لها بعد الكو أضفنا الأو. إذا نضيف الأو ثم نضيف إيام تصبح 5. الملاحظة الثالثة 9. نقول 9. حذفنا الإف وضعنا مكانها في. حذفنا الإف وضعنا مكانها في بلس إيام تصبح 9. والملاحظة الأخيرة 21. 21 مثلا في 21 31 41 إلى آخره. نكتب العدد وبين العدد والآن والواحد نكتب A. نضع A ثم A نضيفها لإيام 20 أيام.